السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زملائي وزميلاتي الكرام، يسعدني أن ألتقي مجددا معكم في جزء جديد في سلسلة All About Complete Dentures. في الجزء السابع إن شاء الله نحكي عن العلامات التشريحية للفك العلوي. نحن بعد ما تطرقنا لمفاهيم مهمة جدا على مستوى العوامل اللي يجب تحقيقها في الأجهزة الكاملة من خلال مرحلة أخذ الطبعة، وحكينا عن العوامل الأهم، الدعم والاستقرار والتثبيت، وفصلنا فيها. ضروري قبل ما نروح للمراحل السريرية وأخذ الطبعة أنه نحن نتفهم الملامح التشريحية بالفك العلوي والفك السفلي، لأنه بطبيعة الحال نحن بنعرف أنه بالكومبليت دينشرز بيعتمد بشكل أساسي على هي الملامح التشريحية لتلقي الدعم ولا تحقيق التثبيت، وأيضا لكي تكون حدود الجهاز تحقق لي مبدئين هامين حكينا عنهم، هم مبدأ الانطباق الصميمي ومبدأ التغطية القصوى، بحيث نحصل على أكبر منطقة ممكنة للدعم، وفي نفس الوقت ما يكون ذلك متعارض مع الحركات الوظيفية للمركب الوجه الفموي، العضلات، في أثناء عملية المضغ، في أثناء عملية الكلام، بحيث ما يحصل أي ديسلوجمنت أو تقلقل للجهاز في أثناء ذلك. فخلونا من خلال هاي المحاضرة إن شاء الله نفهم هاي الملامح التشريحية للفك العلوي، ونترك المحاضرة القادمة للحديث عن الفك السفلي. أود الإشارة إلى وسائل التواصل الاجتماعي لأي استفسار أو تعليق أو أي اقتراح من خلال الروابط أو من خلال الباركود. بدي أجدد أيضا حاجتي لدعمكم من خلال اللايك والاشتراك والمشاركة. خلونا نبدأ. في البداية نحن حنقسم المناطق أو العلامات التشريحية بالفك العلوي بحسب طبيعة هاي المناطق وتسهيل الدراسة. رح نقسمها إلى أنه هي تكون مناطق دعم supporting areas، والمناطق اللي بتقدم الحدود التشريحية للدينشر limiting areas، والمناطق اللي بتعتبر هي المناطق اللي بتعمل تحمل الجهود بشكل أساسي، هي نفسها مناطق الدعم، بمعنى أنه هي مناطق تحمل صفات المناطق الدعم اللي حكينا عنها، أنه هي القوى الإطباق بتكون عمودية معها ولا تتعرض للامتصاص، لكن تحمل خصوصية أيضا بسبب موقع التشريحي. وأيضا هناك الريليف ارياز، المناطق اللي مضمنة في الجهاز نحتاج أنه نحن نستند عليها، لكن هي مناطق عرضة لأنه تسبب لي تقرح أو ألم أو تأذي على مستوى الميوكوس ميمبران. فمن هون نحن نحتاج أنه نعمل ريليف، فبرضه ضروري أنه نتعرف عليها. بالنسبة لمناطق الدعم، نحن تطرقنا هذا الموضوع في المحاضرة السابقة، وتكلمت أنا في هذيك المحاضرة وقلت إنه نحن مناطق الدعم هي مناطق لا تعرض للامتصاص أو تعرض للامتصاص بشكل طفيف. هي ممكن تكون مناطق دعم أولية وممكن تكون مناطق دعم ثانوية. قلنا إنه مناطق الدعم الأولية هي المنطقة الخلفية من السنخ أو من الألفيولار ريج، وعندنا أيضا قبة الحنك الصلبة يلي بتتعامد معها القوى الإطباقية. هي مناطق بتقدم لي دعم ولا تعرض للامتصاص. هناك أيضا مناطق دعم ثانوي، قلنا أنه هي منطقة الروجي وأيضا منطقة التوبسيتي أو الحدبات الفكية. هي مناطق بتقدم الدعم الثانوي. بطبيعة الحال ضروري أنه نحن نعمل حسابنا أثناء أخذ الطبعة أنه هي تكون متضمنة في الطبعة، وبالتالي تكون جزء أساسي في تركيب الجهاز الكامل. بالنسبة للروجي اريا، هي طبعا احنا بنعرف انه عبارة عن مناطق dense connective tissues، يعني نسيج ضام كثيف، تبدأ من الدرز الحركي الناصف من الميديان بالاتاين سوتشر تقريبا بالانتيريور ثيرد اوف ذا بالات. بدنا نلاحظ انه توضع الروجي اريا بيعمل لي ايضا مقاومة للانزلاق، مقاومة لحركة الجهاز بالاتجاه الامامي الخلفي، فهو ايضا مفيد في هذا الامر. طبعا منطقه الحلبة الفكيه بتمتد تقريبا للسكند مولر اريا وبتوصل لمنطقه الثلم المقاريه او الهاملر نوتش. تتميز بانه هي عندها قدره على تقديم الدعم، وايضا تساهم في مقاومه الحركه الافقيه بالستابيليتي اوف ذا دينشر. حكينا كمان عن هذا الامر في المحاضره السابقه. بالنسبة للليميتنج ارياز ان ذا ماكسيلا، نحن عم نحكي عن المناطق اللي بتشكل لي الحدود للجهاز. طبعا مهم جدا نعرفها، لانه نحن لما نعمل البوردر مولدينج، المناطق هي بتحدد لي البوردر مولدينج اللي نعمله، بتحدد لي المنطقه الحدوديه للجهاز، الحدود التشريحيه. يعني بذلك يدي لازم تحترم طبعا اللاند ماركس هي، وايضا تحترم الطبيعه الفيزيولوجيه اللي تملكها العضلات الموجوده في هي المنطقه. نحن بالنسبه للليميتنج ارياز في الماكسيلا، عندنا الامام منطقه الليبيال فيستيبيول والليبيال فرينم.
منطقة اللجام الشفوي ومنطقة الدهليز الشفوي. من الخلف عنا الدهليز الخدي الباكال فيستيبيول، وعنا أيضا الباكال فرينم. بالنسبة للجام الشفوي نحن قلنا لما بيكون في توضع أو منخفض فلازم نعمل له تحرير، أحيانا لازم نعمل تداخل جراحي. بالنسبة للباكال فرينم الأهمية تكون أقل، وبدنا ننتبه أنه اللجام الخدي بالرغم أنه ما بيحتاج تدخلات جراحية للتصحيح مثل ما بيحتاج الليبيال فرينم، لكن بدنا ننتبه أنه طبيعة الارتباط للألياف العضلية الشفوية هون المتداخلة بهالمنطقة اللي هي البوكسينيتور والعضلة المدورة الشفوية بتحتم أنه نحن نعمل تحرير بشكل جيد في المنطقة. بشكل عام الباكال فيستيبول هو منطقة مهمة في زيادة الثبات. المنطقة هي بشكل عام لازم نسجلها بالبوردر مولدينج بشكل كويس، ما يكون في أي زيادة أو نقص لتحقيق التثبيت بدون كسر الختم وبدون أي تداخل على الارتباطات العضلية أو على الفرينمز الموجودة في هذا المكان. مثل ما شايفين الباكال فيستيبول والباكال فرينم. طبعا ممكن يكون أكثر من لجام في المنطقة. منطقة الحدودية أيضا عندي الهاميولار نوتش من الخلف، وعندنا الفايبريتنج لاين، وعندنا الثقب الحنكية أو البالاتاين فورامين. بالنسبة للبالاتاين فورامين تقريبا هي مش دائما بنشوفها، مش دائما موجودة، تقع تقريبا 1 إلى 2 ملم إلى الأمام من السد الخلفي البوست دام، وتقريبا هي بتحدد لي خط الاهتزاز 2 ملم أمامها. يقع السد الخلفي 1 إلى 2 ملم خلفه، وهي بتحدد لي خط الاهتزاز تقريبا ب 2 ملم أمامه. لا ينبغي طبعا تغطيتها في حال وجود لعاب كثيف لأنه بتأثر لي على ثبات الجهاز. لا يجب عمل ريليف عنده. تقع ميزيا لي للداخل في منطقة الأرحاء أو منطقة الثيرد مولر. طبعا المنطقة الليبيال فرينم هو عبارة عن فولد اوف ميوكوس ميمبران بيمتد تقريبا من الأبر ليب للليبيال أسبيكت اوف ريزيدور ريجي كريست، وبيحوي طبعا ماسل فايبرز. وبدنا ننتبه انه نعمل تحرير في الدينشر بيقابله نحن في الدينشر ما ندعوه بالليبيال نوتش اللي بتكون بحرف في، نعمل له تحرير اثناء عمل البوردر مولدينج. بالنسبه للباكال فرينم هو طبعا فولد اوف فولدز من الميوكوس ميمبران، بيمتد من الباكال ريفليكشن اريا توردز الريمينج كريست. ممكن يختلف بالحجم، ممكن يختلف في التوضع، ممكن يكون ضيق، ممكن يكون عريض. مهم جدا نحن دائما نسجله بطريقه صحيحه بحسب ما نرى، ويكون البوردر مولدينج مراعي جدا هاي المنطقه. بدنا ننتبه كمان لانه الباكال فرينم في ارتباطات للبوكسينيتور ولا للاوربيكولاريس اوريس المدوره الشفويه وحتى الليفيتر انجولي، فبالتالي بنحتاج انه نعمل تحرير بهالمنطقة بيكون طبعا اعرض واقصر مما نشاهده مع الليبيال فرينم. بالنسبة للليبيال فيستيبيول او السالكس هو طبعا بيمتد من الليبيال فرينم للباكال فرينم تقريبا. اسمه الليبيال فرينم ليمين ويسار، ونحن بالبوردر مولدينج بناخد اليمين بناخد اليسار وبعدين بنعمل منطقة الليبيال فرينم ومنحررها بالشكل اللي بنعرفه. راح نشوف هذا الأمر إن شاء الله لما نحكي عن الإمبريشن. بالنسبة للباكال فيستيبيول هو الفراغ المحدود بباكال فرينم من الأمام وبيوصل للهاميلر نوتش أو للثنم المنقارية على كلا الجهتين، وكمان في عندي يمين وأيسر بنسجله كمان في البوردر مولدينج. بالنسبة للهاميلر نوتش هي عبارة عن انخفاض بيقع بين الحدب الفكية وبين الهاميلوس اوف ميديال تيرجويد بليت صفيحة جناحية نسية. عبارة عن منطقة سوفت تكون بتحوي نسيج ضام، والدينجر بوردر لازم يضمها وبينتهي عندها بالضبط، لأنه الأوفر اكستنشن بهالمنطقة بيعمل سورنس. فبنتبه إنه نحن وعم نعمل الامبريشن ونحن كمان عم نعمل الدينجر إنه تكون المنطقة هي مسجلة بشكل صحيح ودقيق. بالنسبة إلى خط الاهتزاز هو بيقع تقريبا 2 ملم أمام الثقب الحنكية. بداية حركة شراع الحنك فينا نعتبره يرتكز على الحنك الرخو، بتكون طبعا حافة الجهاز على السد الخلفي خلفه، يعني تقريبا 1-2 ملم خلفه. مهم نفهم هذا الأمر في عملنا. طبعا هو عبارة عن خط وهمي، يعني نحن نرسمه بطريقة توازي وتمشي مع الهاميلر نوتش، وتقريبا بيعمل لي مثل خط فاصل بين الموفبل والايموفبل بارتس اوف ذا سوفت بالات. وهون بيصير لازم نحكي عن البوستيريور بالاتال سيل ومنطقة السد الخلفي اللي هي عبارة عن منطقة من نسج رخوة بتكون إلى الخلف من الاتصال بين الهارد والسوفت بالات،
وبهي المنطقة بتكون قبل الانضغاط، ولذلك هي منطقة تعتبر مساعدة بشكل خاص في تثبيت الجهاز الكامل. لذلك مهم جدا أنه نحن نسجلها بشكل دقيق في عملنا. البوستيريور بوردر من هي المنطقة بيدعى السد الخلفي. الثقب الحنكية طبعا عبارة عن انخفاضين بيكونوا موجودين بالمنطقة الخلفية للحنك على كل جانب. ممكن نعتبرها arbitrary guide to locate the posterior border of the denture بالطريقة اللي حكيناها. خط الاهتزاز يقع أمام 2 ملم، السد الخلفي تقريبا 1 إلى 2 ملم خلفها. طبعا البوستيريور بلاتال سيل اريا هي بتشبه الفراشة مثل ما قلنا. الجزء الخط الخلفي منها طبعا بتشغل منطقة تقريبا 2 ملم مثل ما شايفين، بتروح من الهاميلر نوتش بتشكل الحدود الأمامية، والحدود الخلفية لها بتكون هي ما ندعو بالبوست دام. وهو منطقة مهمة جدا مثل ما قلنا بصنع الجهاز الكامل، لأنه بيحقق لي بسبب قابلية الانضغاط القدرة على تثبيت الجهاز، بيعمل لي مثل نقطة مرجعية خلفية ممكن نحن ننهي الجهاز عندها وتحقق لي التثبيت بشكل والختم أو السيلينج بشكل كويس. وطبعا بسبب أهمية منطقة البوستيريور بلاتال سيل اريا أو منطقة البوست دام نحن لازم نسجله بطريقة صحيحة. راح أشير لها الموضوع بشكل عابر الآن، نحن فيما بعد رح نحكي عنه بالتفصيل لما نحكي عن الامبريشن. طبعا مثل ما قلنا السد الأمامي هو له حد أمامي مثل الفراشة، بنحدده بالطلب من المريض انه ينفخ وانفه مسدود او انه يقول كلمة بشكل قوي ومتقطع. اما الحد الخلفي فهو بيكون كيرف وبنحصل عليه بالطلب من المريض لفظ بشكل خفيف وليس قوي طبعا وبشكل متقطع. هيك نحن بنحصل على حافتي السد الخلفي. الطريقة لتسجيلها نحن عندنا طريقتين. تسجيل السد الخلفي ممكن نعمله اما على المثال الجبسي على الكاست او انه نعمله من خلال الامبريشن، وكل واحد من هدول له طريقتين. نحن اما عن طريقة الكحت على المثال عندي طريقتين هي الاربيتري والاعتباطية والطريقة الفانكشنال الوظيفية، او من خلال الامبريشن اما من خلال الفلويد واكس الشمع السائل او من خلال البريشن كومباوند مركب بالطبع اللي بيبقى منخفض درجة الانصهار. على الجبس الطريقة الوظيفية بتعتمد على انه نحن بنحط جهاز بفم المريض، بنعلم منطقة السد الخلفي عليه وبالطريقة اللي حكيناها كيف نحصل على كل خط، وبننقل خط التعليم للجهاز لما بنحط الجهاز، وبعد هيك بيتم كحت المنطقة المعلمة على المثال الجبسي. بتنتقل للمنطقة المعلمة على المثال الجبسي. هون نحن بنعمل كحت على المثال تقريبا نوصل لواحد لواحد ونص مليمتر على جانبي الخط الأوسط. تقريبا بناخد تلت المسافة من خط الاهتزاز الأمامي الخلفي، وبنكحت نص لواحد مليمتر بمنطقة الرف الحنكي المتوسط، وبنستدق باتجاه السرب المنقارية لحتى نقارب شكل السد الخلفي والخط الاهتزاز الخلفي. وبنحط اكريل بعدين على القاعدة عند مكان الكحت وبيعاد للفم لنفحصه. دائما لازم احنا ما نشوف فراغ بهي المنطقة لما نحط المراية خلف الجهاز، ما لازم يكون في اي سبيس شايفينه. لو لقينا سبيس فمعناها بدنا نرجع نحن نعمل عملية كحت اكتر. تقنية الفلويد واكس او الشمع السائل بتعتمد على انه هو شمع بينصهر بحرارة الفم بعد ما ناخد الطبعة ونخلص، وقبل ما نصبها بيتم عمل الختم. بنستخدم مثلا الزند اوكسايد اوجينول او جبس باريس ملائم للتقنية، لانه هدول الاثنين ملائمين لهي التقنية لانه بيلتصقوا بشكل جيد بالشمع. بعد ما ناخد الامبريشن فيهم بنعلم خط الاهتزاز الامامي والخلفي كالعادة وتنقل لطبعة النهائية، وبندهن هاي المنطقة بالشمع السائل والفلويد واكس بشكل زائد ونتركها لتبرد. وبعدين نحن بنخلي المريض يجلس ورأسه تقريبا يعمل تقريبا زاوية 30 درجة مع المستوى الأفقي أو تحت المستوى الأفقي. هذا بيتيح لي إنه الحنك الرخو يتوضع بأقصى وضع أمامي وسفلي، وبالتالي بنقول للمريض يحط اللسان على القواطع السفلية. بندخل الطبعة وبنطلب المريض بشكل متكرر بأنه يعمل حركات للفك بحيث يتم تسجيل كل الحركات الوظيفية للفك. تقريبا بنطبق ضغط لمدة 3 إلى 5 دقائق ضغط طفيف. بعد هيك بنطبق ضغط ثابت تقريبا 2 إلى 3 دقائق. يعني الموضوع كله حياخد تقريبا 6 دقائق. تزال الطبعة بعد 6 دقائق. لازم نحصل على مناطق لامعة، يعني مناطق تسجيل تكون لامعة ما يكون فيها أي جابز أو فجوات أو تكون مات. بعد هيك بنشيل الزوايد اللي هي خلف خط الاهتزاز الخلفي،
ولو كان في مناطق ما ظهرت لامعة بنرجع بنحط شمع وبنعيد الإجراء في مكانها. الحقيقة هي الطريقة مفيدة جدا في زيادة تثبيت الجهاز، خاصة في الحالات اللي نحن بنشعر إنه ما في عندي لاند ماركس كتير تساعدني بالتثبيت، وإنه تثبيتي كله رح يعتمد على الختم من خلال البوست دام اريا. طبعا نفس هي الطريقة اللي حكيتها مع الفلويد واكس ممكن نستخدمها بنفس الخطوات تقريبا مع مركب الطبع منخفض الانصهار. مركب طبع منخفض الانصهار هو مركب الطبع اللي بيجي بشكل جرين ستيكس، أقلام لونها أخضر. فبننتبه إنه نحن عم نسجل منطقة ما مثلا يحصل نقص في تسجيل الامتداد، يحصل أندر إكستنشن مثل بعض الأطباء بيعتمدوا على الثقب الحنكية، وهذا مش صحيح. أو إذا في بعض الأحيان المريض عنده vomiting reflection أو منعكس إقياء فممكن يحصل هذا الأمر. أيضا ننتبه إنه ما نزود في تسجيل الامتداد، يحصل over extension، لأنه هذا راح يعمل لي ulceration، راح يعمل لي ulcers للمريض وتأذي وألم فيما بعد. بدنا ننتبه كمان انه ما يحصل عندي الاوفر بوست دام اللي هي نحن نعمل زياده في الضغط، او مثلا هي لما بنعمل الطريقه الاعتباطيه على الجبس الكحت بيكون زياده، فهذا كمان بيعمل لي تقرح. فكل هي الاخطاء بدنا نحاول انه نحن نتجنبها من خلال الطرق اللي ذكرتها، وان شاء الله نعود في مرحله اخذ الطبعه لنذكر هذا الامر بالتفصيل اكثر. بالنسبة لمناطق الريليف، وهي مناطق لازم نحن نعمل تفريغ على الجبس مكانها لحتى نقلل الضغط عليها، هذا هو ما نعنيه بكلمة ريليف، نعمل لها تحرير. بالفك العلوي نحن عنا الدرز الحنكي الناصف، الميدبالاتاين سوتشر، وعنا الحليمة القاطعة أو الانسيسيف بابيلا، أيضا الارتفاع النابي الكاسبيد إيمينينس، وعندي في بعض الأحيان ممكن يكون في عنا التوروس اللي بتكون متواجدة في الحنك، الأعران العظمية، أيضا الشارب سبايني بروسيسز، وعندي أيضا الزيجوماتيك بروسيس النتوء الوجني. بالنسبة للحليمة القاطعة هي عبارة عن نقدر نعتبرها وسادة من النسيج الضام الليفي fibrous connective tissues اللي بتكون تقريبا مغطية للأوروفيس of the incisive foramen. طبعا مع المرضى اللي مع وجود الأسنان فهو يقع مباشرة خلف التقاء الثنايا العلوية على الجانب الحنكي، لكن في الإيدينشالوس بيشنت مع الناس اللي ما عندها أسنان بتكون أقرب أو أكثر شفوية للارتفاع السنخي بسبب الامتصاص العظمي. وبدنا ننتبه انه العصب الحنكي الانفي النازوبالاتاين نيرف والاوعيه الدمويه بتمر من خلال هي الفورامين، ولذلك لازم نعمل ريليف والا راح يشعر المريض بألم في هذه المنطقه، وممكن يحصل انضغاط للاوعيه والاعصاب بيؤدي حتى في بعض الاحيان حصول تموت والشعور بخدر في هذه المنطقه ففي الانتيريور بالات. فلازم ننتبه دائما انه نحن نعمل له تحرير. تقريبا القواطع العلوية بتصير تقع 8-12 ملم إلى الأمام من الانسيسيف بابيلا، فهي بتفيدني حتى في عملية setting of the teeth، تنضيد الأسنان. بالنسبة للدرز الحلكي الناصف هو بيمتد من الحليمة القاطعة تقريبا نهاية الديستال الهارد بلد، والمنطقة هون الاندرلاين بون بيكون very dense وبيكون نوعا ما قليل يعني مرتفع قليلا عن البون اللي حواليه، لذلك لازم نعمل ريليف لأنه بصير سهل جدا أنه يتخرج أو يتأذى تحت ضغط الجهاز. بالنسبة للأعران العظمية متواجد تقريبا عند 20% من السكان، بتكون مغطاة بطبقة رقيقة من الميوكوز ميمبران، لذلك سهل جدا أنه ترد، وأيضا لازم نعمل لها تحرير، خاصة إذا كانت موجودة في مناطق كمان تعيق تثبيت الجهاز أو كانت كبيرة. أيضا بالنسبة للشارب سبين بروسيسز ممكن نشوفها على الحنك أو على الفك العلوي لما تكون مغطاة بنسج رخوة سميكة ما كتير بيكون في مشكلة، لكن مع حدوث الامتصاص في الارتفاع السنخي ممكن تسبب لنا مشاكل مع ضغط الطعام والمضغ فبتعمل إريتيشن، فلازم نعمل ريليف كمان عندها. بالنسبة للكاسبيد إيمينينس الارتفاع النابي ممكن أو الحدبة النابية هي عبارة عن ارتفاع عظمي residual alveolar ridge بيحصل بعد قلع الأنياب بشكل خاص وبيقع بين الأنياب والفيرست بريمولر. كمان لازم نعمله تحرير لأنه بيكون سهل جدا تخريش المنطقة هاي. الزيجوماتيك بروسيس بيقع تقريبا ديستال للباكالفرينم، فينا نعتبر تقريبا هو يعني مقابل لمنطقة الفيرست مولر. مع زيادة الامتصاص بتصير أكثر وضوحا هاي المنطقة،
وتحتاج أيضا ريليف، لأنه يمكن معظمنا بيشوف شلون المعظم نحن حالات الفك العلوي لما بيكون في irritation أو ulceration أو ألم بتبقى في هاي المنطقة البارزة نوعا ما. بدنا ننتبه نحن وعم نعمل عملية الريليف إنه ما نعمل أو نبالغ في الريليف. أحيانا بنشوف هون مثلا الريليف في هاي المنطقة على مستوى الدرز الحنكي الناصف أدى لحصول مثل ما أنا شايفين تصنع حليم التهابي. فطبعا هاي المنطقة ممكن إذا أهملت مع تكاثر الفطور مع الوقت أنه تتحول تحولات خبيثة. فننتبه نحن دائما أنه الريليف يكون بالشكل المطلوب والمعقول. نحن في نهاية المحاضرة إذا بدنا نختصر بدنا نلخص ما درسناه في هذه المحاضرة ليكون في أذهاننا كماكسيلاري لاند ماركس، حنقول إنه نحن عنا ليميتينج وعنا ريليف وعنا ستريس بيرنج اريا. بالنسبة للستريس بيرنج اريا هي أولية الريزولار الفيولار ريدج وال البوستيريور سلوب اوف هارت بالانت. وبالنسبة للسكندري سبورت بناخده من الروجي ومن الماكسيلاري توبرسيتي أو الحدبة الفكية. بالنسبة للريليف مناطق تتطلب انه نعمل ريليف نحن عنا الميديان بالاتاين راف وعنا الشارب سبايني بروسيس وعنا الزيجوماتيك بروسيس والكاسبي امينينس الارتفاع النابي وتورس في حال وجود أعران عظمية وايضا الانسيسيف بابيلا. بالنسبه للليميتنج ارياز البوردرز اوف ذا الدينشر ماكسيلاري دينشر نحن عندنا الليبيال فرينام الباكال فرينام الليبيال فيستيبيول والباكال فيستيبيول الهاميلر نوتش الثلم المنقاريه والفايبريتنج لاين والفوفيبلاتين أو الثقب الحنكية. أتمنى محاضرة اليوم كانت مفيدة وخفيفة قدر الإمكان. الأمور التشريحية دائما جافة، لكن للأمانة والحقيقة في الكومبليت دينشرز لا يمكن أنه نحن نتوقع نجاح في عمل الكومبليت دينشرز بمجرد أنه نحن نحط الجينات وناخد إمبريشن ونبعث للفني. للأمانة هذا ما رح يعطينا نتائج جيدة خصوصا في الحالات اللي بتشكل تحدي. فبدنا ننتبه دائما انه نهتم بالماكسيلا بالتشريح سواء الماكسيلا او المانديبل. فاليوم غطينا الماكسيلا، ان شاء الله المحاضرة القادمة نتكلم عن العلامات التشريحية الأهم بالفك السفلي. والفك السفلي هو دائما أصعب والمناطق التشريحية أهم وأكثر وأهميته أكبر حتى من خلال العمل. فإن شاء الله المحاضرة القادمة نغطي هذا الموضوع. بتشكر استماعكم للمحاضرة. لأي تواصل أو استفسار ممكن تواصل معي من خلال الروابط على وسائل التواصل الاجتماعي، ممكن أيضا عبر اليوتيوب. فبيسعدني دائما بيسرني تلقي سواء تعليقات أو ملاحظات. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.